مرحبا. الفترة الأخيرة إذا لاحظت وياي إنه العلاجات والأدوية اللي ناخذها من الصيدليات ومن كافة الأماكن اللي تباع بالأدوية هو شعار رسمي وملصق رسمي موجود بكافة العلب والأدوية العلاجية. أنا جايبته وياي على مود أشوفكم، مثل ما تشوفون بالصورة هذا هو الملصق الرسمي من قبل وزارة الصحة العراقية. هذا الشعار الرسمي موجود بكافة العلاجات وفرتها الوزارة للمواطنين العراقيين على مود من خلال يتأكدون أنه هذا العلاج أو الدواء إن شاء الله يكون آمن وصحي وموثوق من قبل الوزارة، يبتعدون من خلاله عن الأدوية المغشوشة. والحلو بالموضوع أنه يكون تسعيره وبسعر ثابت، لا تاخذون أي علاج أو أي دواء ما عليه هذا الكود أو هذا الملصق. من خلاله اكو كود حلو انه تقدرون تمسحونه بموبايلكم على مود تشوفون كافة تفاصيل هذا العلاج، وهذا الشيء له اهمية جدا كبيرة لصحتكم جميعا، ويا رب الصحة والسلامة للجميع.